وشلونهم بلابيس قلبي. وهذا شرحنا الثاني عن معرفة دوال الشراء تطبيقات الأندرويد. الجزء الثاني راح نجرب أول تطبيق أندرويد إريسر. بس قبل ما نبلش بالشرح عندي فد موضوع. تطبيقات الأندرويد تتكون من 3 أنواع، اللي هي النوع الأول اللي هو سيرفر سايد، والنوع الثاني اللي هو كلاينت سايد، والنوع الثالث هايبرد اللي هو النوع الهجين. السيرفر سايد يكون التطبيق يعتمد على خادم مرفوع على سيرفر معين، شبه مستحيل تعديله إلا إذا عن طريق ثغرة معينة أو عن طريق الخط، فالتطبيق يكون عبارة عن واجهة فقط. أما الكلاينت سايد فتعديله يكون من داخل تطبيق، عكس السيرفر سايد سهل التعديل عليه والتحكم من داخل الملفات، والبيانات تكون محلية من داخل الجهاز. أما النوع الثالث هايبرد، محتويات التطبيق تكون على ال HTML وال CSS جافا سكريبت. بعض النسخ من هذا النوع سهل التعديل، بعضها يكون شبه مستحيل مثل السيرفر سايد. ويلا نبلش بالشرح وندخل بالتطبيق ونشوفه بباقة بريميوم شلون نفتحها. هسه نروح على MT مانجر، ندخل على 3 خطوط وبعدها على APK ونستخرج الملف ونحوله من APKS إلى APK. ندخل للتطبيق نضغط فيو. هذه الملفات دائما من تدخل حاول تنظفها لأن ما لها أي فايدة، فإحنا نحددها الآن ونحذفها. ندخل على الدكسات، نحدد الكل سيرش، ونبدأ بأول الدوال بريميوم. نروح لأول خيار ونضغط مثلا على مثل ما قلت لكم أصغر متغير جيت بوليان والدالة نهايتها زت. تحس نفسك ضيعت بين كل المسارات أي دالة تدخل عليها، بما أنه الدالة هذه هي دالة متحركة وليس ثابتة. من تضغط جوتو راح تروح النفس دالة الشراء. مثلا هسه احنا دخلنا الأصغر متغير، لو رجعنا لأي مسار تدخل عليه أي مسار، ما دام تكون الدالة متحركة وليس ثابتة، تروح للجيت بوليان نسوي جوتو راح يوديك نفس الدالة. ليش؟ لأن كل الطرق تؤدي إلى روما. جوا الجيت بوليان شنو نكتب؟ كونست سلاش 4 B1.0x1. الآن تعديلنا صحيح، بس لو سوينا حفظ ورجعنا ثبتنا التطبيق المشتريات ما راح تنفتح، وهذا إذا تثبت واشتغل عندنا التطبيق. ليش؟ جوا الكونست مثل هاي الدالة طويلة، لازم نخلي جوا الكونست ريتورن وينزل نفس المتغير اللي هو P1، ينزل هنا P1. ليش؟ لأن تنتهي الدالة عندنا على آخر ريتورن B1. حلو حلو. هسه نخلي P1. ليش خلينا P1؟ بما انه الدالة عندنا هنا طويلة، فاحنا ما يحتاج نخبص رواحتنا. الريتورن راح تقول للدالة نفسيتها انه بس ما دام وصلت الى هنا فانت عبري، فانت لازم تعبر كل هذه الشخابيط. ليش؟ لان بعد ما نحتاجها. فهنا بعد ما خلينا الريتورن P1، كل الدوال اللي تخص دالة الشراء هنا انتهت من ريتورن إلى الإند ميثود، بس يحول على غير دالة. هسه إذا رجعنا وسوينا حفظ وثبتنا التطبيق، بعد ما دخلنا للتطبيق انفتحت عندنا باقة البريميوم. الموضوع سهل، أي دالة تشوفها زعجتك مالك خلق تدقق بيها، بس نزل نفس المتغير جوا الكونست، خلي ريتورن
نفس المتغير ينزل. وهسه نجرب على تطبيق ثاني. التطبيق كذلك بباقة البرو. شلون نفتح الباقة والاشتراك السنوي؟ نروح على MT مانجر 3 خطوط، وبعدها نستخرج ال APK ونحوله من APKS إلى APK. ندخل للملف، نحذف الملفات اللي ما نحتاجها أو غير ضرورية. ندخل على أي كلاس ونحددهم كلهم، ونروح على السيرش ونبحث زبرو. نضغط على أول مسار. مثل ما قلت لكم يا أصدقائي، نبلش أول شي بأصغر متغير، وبعدها نروح على اللي أعلى من عده، ونروح لأصغر متغير. نشوف إنه الدالة اللي عندنا هنا جيت بوليان. لو رجعنا وندخل على أول وحدة راح تحصلون بوت بوليان، وهنا اكو كلش اختلاف بينهن. نضغط على ثاني وحدة، موجود هنا عندنا بنفس المسار جيت بوليان والموفي ريسولت P0. نحذف الموفي ريسولت، نكتب كونست /4 P0.0x1. نرجع نحفظ التطبيق. انفتحت عندنا باقة البرو. وهسه نجرب على التطبيق الثالث والأخير، ونشوف التطبيق كذلك بباقات السنة والشهري ومدة الحياة. ويلا نبلش بالشرح. ندخل على MT مانجر، بعدها 3 خطوط، ونستخرج الملف. نضغط على فيو. جوا الدكسات هذه الملفات نحذفها حتى ننظف ملف التطبيق. نضغط على أي كلاس ونحدد الكل، وبعدها على السيرش نضغط باي. موجود عندنا هنا purchase باي، ندخل عليه، نضغط على الدالة. نشوف انه هنا ما عندنا جيت بوليان واي شي يخص الشراء حتى نعدله. موجود الدالة نهايتها زيت، فنضغط على الجوتو ونروح لين هذه دالة متحركة وليس ثابتة. بعد ما دخلنا موجود عندنا هنا كي والموفي ريسورت على P0. نغيرها، نضغط على الموفي ريسورت ونحذفها ونخلي بداله كونست /4 ونفس المتغير اللي هو P0 الرجعة، ونحط فاصلة 0x1. هسه نسوي حفظ ونرجع نثبت التطبيق ونرجعه. بعد ما دخلنا على التطبيق راح نحصل أنت مستخدم باقة البرو خطة لمدة الحياة. التعديل سهل، ما يحتاج منك فقط انه تدقق بالمسارات. وإلى هنا يا حبايبي وصلنا لآخر الفيديو. قبلاتي لكم جميعا.